وسام. فززتنا والنهضه. انت ما عندك شغل ولا فلوس، انا لقيت لك شغله. ابوك عمي بطلت بوق، البارحة طالع من السجن. لا لا مو بوق. بطلت يا بس افتهمني، انت مو تعرف ابوي ايش قد مأذيني؟ وتريدنا كتلة؟ بطلت انا عمي، بطلت بوق مبطل والنهضه مبطل. لا وسام افتهم، يلا تحكي. صح، انا ابوي يعتبرني واحد عار. حلو، العار بعين امه غزال. لا امي تحترمني، بس ابويا ما يقدرني وما يحترمني ويقول لي ما بيك فايده. ها وتريد ناخذه اخطفه واكسره واخليه يحترمك بالقوة؟ لا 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 وسام، انا اريده يحترمني من كل قلبه. صعبة. اي كلش صعبة. كلش كلش صعبة. يعني انت تريدني اروح لابوك اقنعه انه انت مثل ابنه بس طالع من الطريق؟ وسام هو معتبره ابنه بس طالع عن الطريق. وسام ركز وياي، راح اروح اقف يم ابويا. انت تفوت من يم ننسى وروحك ما تعرفني ابد، يعني ولا شايفني. اريدك تمدحني وتصفط سمعتي قدام ابويا. مو انت جاي الواحد غلط، انا شكلي مالي شوه سمعه احد، مو يمدح احد. ليش ايش بيه شكلك وسام؟ والنهضه احمد بالابتدائيه جاي شوية واحد ابوه شافه وياي نقله لغير مدرسه. وسام حبيبي وجهك مخربط تمام، بس تقدر ترحمها. وسام هسه ما علينا بالماضي، انا كلش اثق بيك واعرف انت اكبر واحد قنعه بلسانك، بشرفك احكي لي ويا ابويا واحلفك بالنهضه، وهاي 50,000. وش تريد انا حاضر. حلفتني بالغاليه. وسام ما رايح ام ابويا، عليك النهضة صفت سمعتي. روح اعتبرها صفطت. وسام هذا العار يحب وحده ويريد يتزوجها، وانا هم احبها واريد اتزوجها. لا يا عارات. اثنيننا؟ انا شو علي قبل انا احبها؟ وسام حبيبي اسمعني، راح اعطيك 100 واريدك تروح تطشر سمعته، هو ابوه ما يحترمه. شوه سمعته واذية على مود بنيه انت تحبها، عارات اثنيناتكم وابوه. 100 مو شوية؟ زين 150. 150 اشيلهم من المنطقة. احلف لي. لا هي الحلفه عليها 50. يلا ماشي، يعني 200؟ اي جيب 200. هاي 200. روح انتظرني يم ابوك. اريدها من عندك. يلا في مال. والنهضه دخت هسه انا صفط افلش. تعال. ما اجي. تعال. اقول لك ما اجي. تعال. قول والله ما اسوي لك شيء. لك يوم انا مسوي لك مشاكل، انت تسوي لي مشاكل وطلايب. تعال. لك انت ليش وقت تبقى عار؟ ما تقول لي؟ لك انا انت لوحدك ما متحملك، مو حد يجيب لي وياك مرة. يابا تغيرت والله تغيرت. شو تغيرت؟ لك بابا العار يبقى عار. لك شو اسوي لك؟ ما صدق؟ اسال المنطقة، المنطقة كلها تقول احمد تغير. ايه؟ اسال المنطقة ليش لا؟ بس اذا قالوا لي عار هنا انا راح اجنزك. واذا قالوا لك زين؟ ازوجك. ابو احمد واحمد؟ تعرف هذا احمد ابنك رفعت راس المنطقة؟ ازوجك. هذا منين؟ ولا شايفه. هذا العار رفعت راس المنطقة؟ طبعا رفعت راس المنطقة. هذا احمد اكثر واحد يشرب بينه، لا يطوطح، لا يوزع اراضي، ولا يحتاج واحد يوصله للبيت. اجنزك، ومن اقول لك عار تلومني. عمو ترى احنا كلنا نشرب، بس احمد لازم تفتخر بيه. ازوجك؟ افتخر بيه على شنو؟ انت تعرف سراج ابن ابو سراج؟ هذا اللي يطلع صيدلة؟ شنو الفائدة باول بيك يسكر؟ سراج؟ وكل بيك ياكل نفرين تكه. يشاقه يشاقه. وسام قلت لك صفطها. والناظر انت صفطها بس اجى واحد فلشها. شوف عم ابو احمد، هذا ابنك عينه ما يشيلها من القاع. ازوجك؟ بس معقولة احمد ابني العار ما يشيل راسه من القاع؟ والله يا عمو قلت له الحبوب هيك تسوي. اجنزك؟ وسام ركز، انت قاعد تبدي خوش بداية بس مو خوش قفله. لا انا راح اسويها بالعكس. عمو ابو احمد ابنك يبوق. اني احمد ابني يبوق؟ اي بس ما يبوق ناس غربه، يبوقكم لكم بالبيت. اجنزك؟ وسام نسيت ال 50؟ مو دفعوني 200 اكثر. والنهضه؟ ما حلفت بيها كذب. شوف عمو ابنك احمد كل ما يتعاركون اثنين بالمنطقة هو يراضيهم. ازوجك؟ يستاهل. اخويا ما دا اصدق، يعني احمد ابني العار يحل مشاكل المنطقة؟ والنهضه كلهن يسويهن. هاي شنو؟ اقول لو جيبه ما يخلى من الفلوس. منين؟ من عندكم بالبيت، مرة باع قلادة اخته، وثلاث مرات تليفون امه، و4 مرات الى 5 من جيبك، الله لا يكذبني. اجنزك؟ وسام راح يجنزني، اكو واحد دافعك انت؟ لا اكو واحد دافع لي. شوف راح امشي لك اياه. شوف عمو هذا ابنك كل شباب المنطقة تدعي له. على شنو تدعي له؟ لاقي لهم تعيينات؟ لا مو كلهم يطلعون قبل. وانا شو عليه؟ والحبوب اللي تجيبها اصلية، والشارع مو side واحد، يعني قبل. وسام عليك النهضة لو تسكت لو تروح. لا راح اسوي لك وحده زينة. شوف عمو هذا ابنك يخطف. اني ابني العار احمد يخطف؟ يخطف قلوب البنات. ازوجك؟ بس يعني ما مقتنع ابني لو محمد رمضان. صح هو محمد رمضان بس مال الاسطورة. يعني شلون؟ يعني تاجر مال مخدرات على سلاح. اجنزك؟ وسام قلت لك صفطها. ما جاي ترهم. زين قل له ابد ما يباوع على البنات. شوف عم ابو احمد، ابنك ما يباوع على البنات. هاي من شوكت؟ من نطب للملهى لحد ما نطلع. انه ابو ابني احمد يطب للملاهي. عمو شو انفعلت على الملهى وعفت السلاح. وسام انت ليش بعتني؟ والنهضه ما بايعك، بس السمعة من تصفط بفلوس تطشر بفلوس. تعال. من رخصتكم. تعال. والله ما اجي. تعال لك. داق لك ما اجي. والقران ما اجي. تعال.